الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء بقدر نقيا من الشوائب والكدر، فعم به البوادي والحضر، وسقى به الأنعام والبشر، وأنبت به الزرع والزيتون والنخيل والشجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من سقر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المجتبى من خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما اتصلت عين بنظر، وما سمعت أذن بخبر، وترنم طير بشجر. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أيها المصلون عباد الله، إن من أعظم نعم الله تعالى على عباده نعمة الماء، فهي أصل الحياة، وبها تقوم حياة الإنسان والحيوان والنبات. ولذلك أكثر الله سبحانه وتعالى من ذكرها في كتابه، تنبيها إلى عظيم شأنها ودعوة إلى شكره وحسن المحافظة عليها. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. فهذه الآية تبين أن الماء هو أساس حياة جميع المخلوقات، فلا تستقيم حياة في الأرض إلا به. وقال سبحانه: والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على 4. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ففيها تذكير بقدرة الله تعالى، وأن هذه النعمة العظيمة تستوجب الشكر والإيمان. وجاءت السنة مؤكدة لهذا المعنى، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل شيء خلق من ماء. رواه الإمام أحمد وإسناده صحيح. فدل ذلك على المكانة العظيمة التي جعلها الله تعالى لهذه النعمة. عباد الله، لقد جعل الله تعالى الماء آية من آيات أنبيائه ومعجزة لهم. فمن معجزات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما رواه جابر رضي الله عنه قال: عطش الناس يوم الحديبية، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة فتوضأ منها، ثم أقبل الناس نحوه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لكم؟ قالوا: يا رسول الله، ليس عندنا ماء نتوضأ به ولا نشرب إلا ما في ركوتك. قال: فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده في الركوة، فجعل الماء يفور من بين أصابعه كأمثال العيون. قال: فتوضأنا وشربنا، فقلت لجابر: كم كنتم يومئذ؟ قال: لو كنا 100,000 لكفانا، كنا 15,100. وفي هذا دليل على صدق نبوته صلى الله عليه وسلم، ودليل أن الله جعل الماء سببا لرحمة عباده وإظهار معجزات رسوله صلى الله عليه وسلم. وكذلك أيد الله نبيه موسى عليه السلام بالماء، فقال سبحانه: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا، فجعل الله الماء رحمة لبني إسرائيل. وقال تعالى: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. فكان الماء سببا في نجاة المؤمنين وهلاك الطغاة. وفي ذلك بيان أن الله سبحانه وتعالى يصرف هذا الماء كيف يشاء، رحمة بأوليائه وعقوبة لأعدائه. عباد الله، ومن نعم الله بالماء أنه جعله سببا للرزق والغذاء، فقال سبحانه:
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا. الماء سبب للرزق، يقول الله تعالى: ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حليا. فالماء ليس للشرب فقط، بل هو أيضا مصدر لرزق الناس ومعايشهم، وتستخرجون حليا. وقال جل وعلا: هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء. فكل ما نراه من زروع وثمار وأشجار إنما هو من آثار رحمة الله تعالى بهذا الماء. عباد الله، ولمكانة الماء جعله الله تعالى وسيلة للطهارة، والطهارة مفتاح الصلاح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. كما جعل سقي الماء من أفضل أبواب الصدقة. فعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الصدقة أفضل؟ قال: سقي الماء. وفي هذا حث على بذل هذه النعمة والإحسان إلى المخلوق. عباد الله، إن الإنسان لا يستغني عن الماء في شربه ولا في طعامه ولا في زراعته ولا في دوائه ولا في نظافته. ولذلك ذكرنا الله تعالى بقيمته فقال سبحانه: قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. وقال جل شانه: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. فهذه الآيات تدعونا إلى التفكر في هذه النعمة، وأنها ليست بقدرتنا وإنما هي من فضل الله ورحمته. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا شرب قال: الحمد لله الذي أطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا. فكان صلى الله عليه وسلم يشكر الله على نعمة الماء قولا وعملا. فاتقوا الله عباد الله، واعرفوا قدر هذه النعمة، واعرفوا قدر هذه النعمة، وأكثروا من شكر الله عليها، فإن الشكر سبب بقاء النعم بل وزيادتها، كما قال سبحانه: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. اللهم اجعلنا من الشاكرين، اللهم اجعلنا من الشاكرين، اللهم اجعلنا من الشاكرين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها المصلون عباد الله، إن شكر نعمة الماء لا يكون باللسان فقط، بل بحسن استعمالها والمحافظة عليها. يقول الله تعالى: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وقد نهى الإسلام عن الإسراف فقال: كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسعد وهو يتوضأ: ما هذا السرف يا سعد؟ قال: أفي الوضوء سرف يا رسول الله؟ قال: نعم، وإن كنت على نهر جار. ومن شكر هذه النعمة المحافظة على نقائها وعدم تلويثها، فإن الإسلام نهى عن كل ما يضر بالناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. كما أن الماء نعمة مشتركة بين الناس. يقول صلى الله عليه وسلم: المسلمون شركاء في ثلاث: الماء والكلى والنار. فعلينا يا عباد الله أن نحافظ على هذه النعمة العظيمة،
وأن نستعملها باعتدال، وأن نحميها من الإسراف والتلوث، فهي أمانة سنسأل عنها بين يدي الله تعالى، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. اللهم اجعلنا من الشاكرين، اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمك. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ومعاصينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم احفظ دولة قطر وجميع دول الإسلام والمسلمين من كيد الكائدين. اللهم اجعل دولة قطر آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد بنا وببلاد الإسلام سوءا فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم تقبل دعواتنا واقض حاجاتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وبارك وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سووا صفوفكم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا تراصوا، سدوا الخلل، أقبلوا على الله، صلوا صلاة مودع. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.